في حقل من حقول الخضرة العزيزة، جدي الأخضر قبل مماتي تونس، وفي ظل السواني جابوا أمي اللي خدت السنبلة وطحنتها حبة حبة. أياماتها بابا كان طحان بطحونته، استغل الريح اللي حبت تعصف بيه وخذا المنتوج طعمه دعمه وروجه في الأسواق. بدينا بيدينا وعنا تاريخنا يحكي علينا ليرجع ل 1881 أول يوم في الاستعمار. كبرنا مع الاستقلال وهرمنا في عهد التحول، وحتى 14 جانفي 2011 وقت اللي مصانع تونس كل وقفوا على الخدمة، مصنعنا وقف مع الثورة وزاد أنتج وتوهج. هذاك علاه اسمه الطحين، الطحين التونسي. عرفناه وعلى نار هادية طيبناه، كان ماكلة جدودنا ولولادنا وكلناه. بيه بنينا تونس، وتونس بيه تولي بنينة. الطحين التونسي باش تلقى ما تاكل.